الله وبركاته على كل مشاهدين ومتابعيني من جميع انحاء العالم. طبعا بشكر كل الناس اللي تدعمني طبعا بكومنت جميل او يعني حاجه كده بتفرح الواحد، بتخلي الواحد ان هو يتكلم ويعمل فيديوهات اكتر واكتر. وطبعا كل التحيه والشكر للناس اللي بتخش تتفرج ويعني عادي ما بتسيبش بصمه جميله ان احنا نستمتع بيها او نفتكرها بعدين. طبعا انا عايز اوضح حاجه بسيطه او عايز اتكلم عنها كده سريعا بامر الله. زي ما احنا عايزين نعمل فيديوهات مختصره مش هنتكلم كتير، هتبقى معلومه بس يا رب الكل يتقبلها بسرعه. بصوا يا جماعه، في مشكله واجهت ناس كتير جدا. انا بتكلم على مشاكل دايما بتواجه ناس كتير جدا، يعني انا ما بعملش المشكله او بتكلم عنها غير لما بلاقي في اتصالات كتير جدا من نفس المشكله. بس في مشكله اكبر واكبر واكبر هنتكلم عنها في الفتره اللي جايه باذن الله تعالى، بس هنستاذن صاحبها الاول ان احنا نتكلم عن المشكله اللي حصلت معاه ديك ولا لا، عشان خاطر هنشوف هيوافق ولا لا، لانها المشكله زي ما بيقولوا مشكله عويصه، مشكله ممكن تقابلك وانت ما تدراش، او تقابلني او قابلتني انا شخصيا او قابلت صديق ليا وحصلت معاه حاجه جامده جدا. عامه هنختصر الكلام. بصوا يا جماعه، دايما اما تيجي تجوز نتيجتك حاول تجهزها بقدر الامكان على قد ما تقدر. ازاي محمد؟ على قد ما اقدر. طبعا اتكلمنا في فيديوهات سابقه قبل كده. حاول كلبتك تكون خاسه، ما تكونش مليانه، ما تخليش كلبتك تبقى مليانه. اصل احنا معلش مش هنبيع او بالكيلو او الكلام من ده او هنبيع في العيد، لا، خلي كلبتك خاسه عشان ما يحصلش لا قدر الله عمليه تلييس في الرحم، تلاقي الكلبه معبيه ملحمه او دهون تعمل تلييس على الرحم، فتلاقي الكلبه اصلا ما بيشيلش عدد جراوي، لو شالت ينزلوا ميتين او يحصل مشكله. فانت حاول كلبتك وقت التجهيز طبعا اللي احنا عارفينه ان احنا الكلبه في الطبيعي اللي بيتم معاها كالاتي: ان الكلبه اول ايام الحيض او بنحس ان هي قلشت بتاخد الجرعه طبعا اللي احنا عارفينها اللي هي جرعه الديدان. جرعه الديدان لازم تاخدها تمام التمام، امين. اهم حاجه جرعه الديدان. وبعد كده نحمي الكلبه حمايه كويسه جدا عشان خاطر لو لا قدر الله فيها قرضايه، فيها برغوث، فيها اي حاجه خالص، حتى لو نضيفه نبتدي برضو نجهزها تبقى الامور تمام، مفيش اي مشكله خالص. تمام، هنبتدي نعمل كده، ندي جرعه الديدان ونحميها الحمايه كويسه. لو هي مليانه نبتدي نخسس فيها ونشوف مع نزول اول نقطه دم او مع نزول دم على طول يكون المسواك عندي ان احنا هنجيبه من عند المعمل، او انت عايز تعملها عند بيطري، تمام، مفيش اي مشكله، او انت اللي هتعملها برضو مفيش اي مشكله، عند بشري مفيش اي مشكله خالص. تمام، لكن تكون معاك المسواك. فاول نزول نقطه دم بندخل المسواك، بنخرج المسواك، بنقفله قفله كويسه وبنروح نعمل المسحه. لو الدكتور قال لي ان الكلبه تمام التمام ما عنديش اي مشكله خالص، الكلبه فيها ميكروبه، نبتدي نعالج الكلبه علاج كويس اللي هو مكتوب في الفايل، نعالج الكلبه علاج تمام، ونبتدي بامر الله تعالى نعمل تحليل البروجسترون اللي هو في اليوم السابع او الثامن، بيقول لك التبويض نسبته قد ايه، اللي انت تتجوز جوازه واحده الكلبه تشيل بامر الله تعالى، عشان لو لا قدر الله لو انت متجوز بفلوس والكلبه ما شالتش تسترد فلوسك كامله مكمله عشان خاطر كلبتك تمام التمام مظبوطه ما فيش فيها اي مشكله. يا رب تكون المعلومه وصلت. تحياتي للجميع والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.